فاتحة الإسلام. العراق مو دولة إسلامية، كذب. حزب الدعوة مو حزب دعوة إسلامية، كذب كذب. هذا مو إسلام، لا والله مو إسلام. يا ريت كان إسلام، أقلا يطبقون إسلام بني أمية بني العباس. هذا لا بني أمية لا بني العباس، بابا الإسلام بريء من عندكم، ملاعين الوالدين. ناس متدمرة، شاب مثل الورد ينشف الدور انفجار. شنو الحكي هذا؟ شنو هالمهزلة هذا؟ شاب واحد إسرائيلي راح إلى جهنم، شوف أقاموا الدنيا ولم يقعدوها. فرنسا البارحة 80 نفر انقتلوا. شوف برقيات من رؤساء الدول الإسلامية، نحن مع فرنسا. وهنا الكرادة بلدة عربية إسلامية تفجرون الناس، ولا واحد بحالهم، ولا واحد حتى يدين إدانة ظاهرية لسانية، هم لا لا. إنا لله وإنا إليه راجعون. وعلى الإسلام السلام. إذ ابتليت الأمة براع كيزيد. اقرأ فاتحة الإسلام. من يزيد؟ ويزيد رجل شارب الخمور، سلام الله عليك يا أبا عبد الله، وراكب الفجور، وقاتل النفس المحترمة.